أنا أقرأ برواية إسحاق الوراق عن الإمام خلف البزار من طريق السوسنجردي رحمهم الله تعالى من كتاب تحبير التيسير والدرة المضية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. وحشر لسليمان جنوده من الجن
الطير فهم يوزعون. ما شاء الله. حتى ما شاء الله. قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. ما شاء الله. فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضيه. سبحان الله. وأن أعمل صالحا ترضيه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضيه. سبحان الله. سبحان الله. ما شاء الله.
وأن أعمل صالحا ترضيه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من وأن أعمل صالحا ترضيه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. سبحان الله. وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين لأعذبنه عذابا شديدا. ما شاء الله تقبل الله. لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين. إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم. ما شاء الله. وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم
وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون. صدق الله العظيم. ما شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض. فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقتلوا وقاتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. صدق الله العظيم.
قرأ بها الإمام ابن الجزري على أبي عبد الله محمد بن أحمد المصري، وقرأ بها على الكمال بن فارس، وقرأ بها على زيد بن الحسن، وقرأ بها على هبة الله البغدادي، وقرأ بها على أبي بكر محمد الخياط، وقرأ بها على أبي الحسين السوسنجردي، وقرأ بها على أبي عمر الطوسي، وقرأ بها على إسحاق الوراق، وقرأ بها على الإمام خلف البزار رحمهم الله تعالى. माशाअल्लाह भाई, बहुत अच्छे उमेर माशाअल्लाह। हजरात, लजनतुल कुर्रा के चमन में बहुत सी बुलबुलें चहकीं और इंशाअल्लाह चहकती रहेंगी। अगर इस अंदलीब के तरन्नुम और उसकी नवासंजी में किसी ख़ास किस्म की जाज़िबियत व कशिश आपने महसूस की हो तो ये सब सिला है हुस्न सौत की, जन्नती नेमत की पूरी कदरदानी का, और समरा है मेहनत व मुजाहदा का, तंदही व जफाकशी का, जांसोजी व जाफिशानी का। अल्लाह सुब्हानहु व तआला अज़ीज़ उमैर सल्लमहु को ये मश्क का मुबारक सिलसिला मुदाम जारी रखने की तौफीक अता फ़रमाए और उज्ब पिंदार से मामून व मसऊन फ़रमाए, और अल्लाह ताला हमारे तमाम तलबा को ऐसी ही मेहनत की तौफीक मरहमत फ़रमाए।